يسعد مساكم مشاهدينا الكرام، واهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج وقف تقول لك. احنا كشعب اردني عربي لغتنا الام هي اللغة العربية، ولكن في كمية ار منتشرة بشكل مش طبيعي وبشكل ملحوظ. انا كبني ادم لغتي الانجليزية صراحة يعني على قدي وسيئة، مش عم يعني بحاول استوعبهم مو قادر. احكي معي انجليزي ليه؟ Why؟ لماذا؟ ما تزمرش انت، خلينا نخلص ال intro. هلا كله كوم واللي بيحكي نص عربي نص انجليزي بنفس الجملة، انه no bro، انه انا ما حقدر اشتغل معك الا على percentage. انت عارف الوضع كثير bad، يعني الوضع اللي ياكلك ايش بك؟ نوقف كل سأل الله. واليوم زي ما قلنا لكم احنا نازلين على الزرقاء، واحنا على استراد الزرقاء ونازلين على السوق بالضبط، لنوقف كل بني ادم ونخليه يرن على اهله او على حدا من اصحابه ويحكي معه فجأة بالانجليزي، لنشوف شو ردة فعل اللي راح يحكي معه. خلينا نروح، الحقونا. بدي اياك ترن على الوالد. حلو. وتحكي معه بالانجليزي ونشوف شو ردة فعله. هسه نحكي معه. Hello. Hello، رد علي بالانجليزي. Hello, hello. How old you? It is 76 years old. What's your name? My name is Saleh. Good, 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 very good بابا. Goodbye, goodbye. كيف وضعك بالانجليزي؟ لبلب. والله. ايه لعبة صغيرة. كيف بحكي ار؟ او. Hi احمد. Hi mommy. هلا يما. مامي بدنا نتحدث شوي اللغة الإنجليزية بطلاقة. ايش احمد تتخوتش تقوم تصلي مش فاضي. طيب بدنا نتحدث اللغة الإنجليزية بطلاقة مامي. تتقن العربية يما، تتحدث في الإنجليزية. You can speak English ماما؟ لا speak French. Wow لغات. How are you ماما؟ احمد خوتني تقوم اصلي خلصني، وين انت؟ يما انت عروية سولف انجليزي. يا رؤية ولا؟ لا هي على التلفزيون تيجي. How are you? Fine, thank you. And you? والله كمان fine. What do you do? What do you want? والله I am in السعادة street. طيب. What do you want? What do you want? والله ما خلص مش عارف احكي. Hi darling, I need some money. Oh, some money. ليش ان شاء الله؟ Please, I need you, please help me. شو help me؟ ايش بدك؟ هاي ال money معك. اي money معي؟ شو هاي money معك؟ خلاص مصاري معي شايف؟ عادي بكمل. كبير كبير يا امجد. Hello؟ السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام، Hi dad. How are you? الله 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 يرحم dad. I want money, money, money. No, no, bye, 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 bye. Why, my friend? Why? Money, no. في حد معاه money في الأردن. I am in trouble. I am. لا ما يا. ليث. الو. How are you my friend? أهلين. Where are you? بجهنم. I want to speak with you. Can you stay with me? شو في؟ My friend, I'm very sad. على ايش في؟ My heart is broken. Oi man, what are you doing? I am here. I'm how what do you eat? What do you eat? I eat صينية بطاطا بعيش. What are you talking about? Speak English. هذا بطاطا chicken. بطاطا and chicken. Speak English. Speak English بطاطا and chicken. How old are you? Thank you. Thank you. Thank you. حبيبي عبد الرحمن.